Bye bye الجزائر ومبروك المنتخب الاماراتي التاهل الى نصف نهائي كاس العرب، فين غيواجهوا اسود الاطلس المنتخب الوطني المغربي. اما المنتخب الجزائري تيغادر البطولة بشكل مفاجئ في الربع النهائي. تنظن ان ربما على الورق حتى واحد ما كان كيتوقع هذا الاقصاء هذا في الربع امام منتخب الامارات اللي منتخب محترم بصراحه. لعبوا الند للند امام المنتخب الجزائري. الشوط الاول كانوا متعادلين في 0-0. الشوط الثاني الجزائر كانت هي السباقه في تسجيل الهدف الاول، ولكن الامارات رجعت في النتيجه. كانت واحد اللقطة اللي ربما الحكم كان قادر انه يعطي فيها بيلانتي لصالح المنتخب الاماراتي، ولكن اختار انه يخليهم يزيدوا يلعبوا الاشواط الاضافيه. المباراة استمرت حتى ل 120 دقيقة، بقاو 1-1. بصراحة كانوا متعادلين في كل شيء، طلعوا البيلانتيات، راكم شفتوا شحال من بيلانتي ضربوا، وفي الاخر هذه هي كرة القدم. بصراحة انا كنت كنتمنى اننا نشوفوا المغرب ضد الجزائر في النصف النهائي، ولكن شاءت الاقدار وما عندكم ما ديروا. مبروك المنتخب الاماراتي، غادي يكون حتى هو خصم اللي غادي نواجهوه براسنا مرفوع واللي غادي نحترموه، لان بصراحة بين ان عنده لاعبين في المستوى. هذه هي الكره. انا بصراحة بقى فيا الحال على المنتخب الجزائري لانه تقصى بهذه الطريقة هذه، ولكن ما عندك ما دير، حاولوا بزاف تقاتلوا. انا بصراحة تفاجات من هذا المنتخب الاماراتي. Hard luck المنتخب الجزائري ومبروك المنتخب الاماراتي.